سرحان قبل احد يشتري التاسن. لا موجود عندي. والله موجود ابد. والله. اعرف لي واحد ما يبيع الا تيوسن طيب. ياكلها زين، ياكلها فواكه. شبعان شبعان. اهم شيء تكون ريحتها حليوه. عندي. حسب الفواكه. خلاص يا شباب اتفقنا بكره. يا بكره بعد بكره، بس اتفقوا على يوم. وش ليه؟ شوف الاغلبية، شوف الاغلبية بعد بكره بالخرابيط. شوف يا حبيبي، بكره الادارة او الكنترول ما ايه صح، اللحم. قالوا بنجيب لكم لحم. ممتاز. نبي بعد بكره شغل الدلع وشغل الفنتقه. خلاص اجل الدفع. هذه نقطة، النقطة الثانية اتمنى يلي طرحتوا الفكرة لا تحرجون احد. اللي بيقدر اهلا وسهلا، ما يقدر ياكل له ظروف. ابد ابد، اللي كل واحد ينزل اللي يقدر. الحمد لله. او واحد يدفع حق حبتر علي. لا والله لا والله. لا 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 حق حبتر. لا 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 لا. يا شباب على كيفك يا غالي، انا قال هشام خلاص حتى عندي. ابد لا لا اعتبرنا. لا والله اني حالف، والله اني حالف من برا والله. والله الشغلة ما هي شغله فلوس. الله لا اله. لا معليش. لا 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 معليش، يعني فلوس. احنا كلنا مجانين، يعني 8 كلنا مجانين. لا حد عاقل من العقال، يعني كلنا مجانين. يا اخي قد مسكنا كشتات، قد مسكنا عزائم الصراحة. في احنا نقول لك في فرق. احنا نقول لك احنا نبغى نتدلع، يتدلع. نبغى نتدلع. اسمع، نبغى بوفيه، نبغى دعاكه، نبغى ناس، نبغى اسمعني اسمعني. والله العظيم لا يجيك مشوي محشي. كفو والله، والله انك كفو كفو. تغرد. بس مجنون. خليك تغرد. عطناه. انا الناقص اعرف وين اوديه. الناقص الله لا اله الا هو. ايش قلت؟ شوف يا الربع، شوف يا الربع، شوف يا الربع، قلت شوف جاكم حلاوة بلجيكي كاكاويه. نبي نجيب كاكاويه. كاكاويات كاكاويات افخم حلويات في المملكة ويش؟ لا لا يا ابوي عندي انا. ابى اجيب لك حلا ما أبغى بس مملكة. ناظر فيه ما. شوف شباب، كله مستوى. شفتوا مكان الجلسة؟ شفتوا مكان الجلسة؟ اللي بيزبط او اللي بيمسك القطة او ذا، نبغى الدلع هنا. اجيب لكم كراسي متحركة والله، خليكم كلكم كراسي مساج. دندن 800 تكفي ولا شيء كذا. كرسي واحد واحد. انا بجيب وش؟ اسمع، ابى اجيب كيكة عليها صوركم. كيك، اوه يا حبيبي تستاهل 1000. ايه تدري غالي الكيكه ب 800. والله تستاهل 1000. هذه حق قطة واحد. كيكة بس ما هو بيت كيكة خذ وامشي، لا كيكة منقيها. كيكة واحد يقف حلوة عليها. الكستناء مزخرفه. فهمت؟ ايه معنا معنا. هذا ما لا إيه، وش اللي افزع لي قطعه؟ لا لا يقول ايش؟ عايز يقولها؟ عيد سؤال ثاني. إيه، يقول لا تقول. وش؟ سر. يعني سر ولا ما معك شيء يا طلال ندفع عنك احنا. لا تشيل هم، انا قلت لك. كلنا ما ندافعين يلا. 7200 يا ظالمين. قاعد تحسب طول اليوم انت. هي اي والله 3100. 7200. يا اخوي ناس 7200. ناس تدفع انا عارف 50,000 عشان ليلة واحدة. صح صح يا شباب؟ والله هذا هم، والله ما احطه الا في ليلة زواج، شيء يستاهل. لا، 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 إيه. شوف، شوف، هذه شوف. ليلة لا تنسى ابراهيم كذكرى. ابراهيم. يعني نحن ما نستاهل. انا اتمنى اسمع هشام. هو ده ما هشام. نستاهل. يا عيال يا قول لا اله الا لو انا الله. اللي عازمكم قسما بالله 50,000 قليله في لا حقي. تكذب لا تكذب. لا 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 تكذب. لا تقول 50,000 مجاملات انا ما احبها. قولوا لا اله الا الله. 50 لا ريال. اله. قول لا اله الا الله. لا اله الا الله. اتمنى من الادارة ان بكره يعطونا الجوالات عشان نوثق اللحظة التاريخ هذه ويصير تاريخه. تاريخ. ترى اول التعبير صبر عنده. اسمع، نوثق اللحظة التاريخية كذكرى لمدى بعيد. ذكرى. ناخذ ذكرى. بس انا عندي اهم نقطة، ها اللي بياخذ جواله يصور ابراهيم وضعه. لا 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 عادي عادي. دحين ابراهيم بكره طيب لو مثلا تقاطعين والامور كويسة. تخيل ما يعني معقولة بالله حتجيب اكلك لوحدك؟ لا والله تاكل معانا. الادارة اسمع. ليه؟ اسمع اسمع. والله تاكل لا، لا، معانا. اسمع اسمع. اجل كذا خلاص قطته عندي. معلش، معلش. انا يا السلام انا والطاقم بطبخ. لا لا طاقم لا، لا ايه؟ بيجيبون لك شاورما يا رجال. 800 بيجيبون لك الفلوس شاورما. تروح وتجي ادفع 800 بكره تصدق بوقف الام والله يزيدك. يبغون يتعشون معاكم يتعشون، انا عن نفسي اقنعته صح؟ بالله اسمع اسمع طلال. يبون يتعشون معاكم يتعشون، انا ما بتعشون. فلوس النار تصدق فيها وقت تبارك الأم. تبارك تبارك. والله يزيدك في مالك صح ولا لا؟ هذا مو تبذير، هذا كرم لكم والله. حقك اكبر من كذا. والله والله تستاهلون اكثر من كذا يا لا رب. اله الا الله حق ورجع. حق لا اله الا الله. اللهم صل على محمد. الرجال ما بيدفع براحته. لا قلنا ايوه ايوه لا. ما ما نحكم بيدفع عنا، عليه. بيدفع عنا. احنا ما نحكم. ما نحكم، لا لا لا. الكرم منا بعارفين لين دخلنا بيته. ايه بس اسمع خلاص. صح ولا لا؟ دخلت بيته. ايوه احنا اصلا لكن متواعدين معليش. كذا كذا، إيه كذا كذا، هي ترى جاية ال 50,000 هذه، احنا كلنا حنروح ابها عنده، الواحد ماخذ اسم جايين ابها احنا. مرحبا. في نقطة يا شباب. ايوه احنا. يا شباب، يا شباب، نقطة اصبر بس. اصبر اصبر يا شباب، نقطة. اصبر اصبر. نقطة بس. تعال وابها. الشباب هذا مو على رجال والله، لا احنا ونعم والله ونعم. يا شيخ يخرب بيتك يا ابراهيم حبتر، يا ابراهيم. اسمع. معليش، انا ضدك زين. وانا ضدك بعد. اركب ضدك. وأنا لك. اكرم ما هو محصور على بيتك. نعم. عفوا. مو انك في بيتكم كريم، برا بيتكم غير كريم. ايش من كرم؟ لا لا لا. قاطين. لا لا، ضدك. لا لا، اترك. ايه والله لو تبي على حسابي ما تدفعون شيء. إيش كويت تبي؟ طاقيتك صح؟ جيب حقك. جيب اسمع. تقول لي اجمع من العثرات وارتقي وما ادري ايش. ها؟ ابراهيم، انت كريم وابن كريم زين، لكن انا اللي يقول انا ضد قاعدة اللي يقول تعال بالبيت. بعضهم يقول تعالي بالبيت على الكرم، لا الكرم. يو الكويت كذا. الكرم في كل مكان. لا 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 لا. لكن يا رجال وين الكرم؟ خذوني على قد عقلي. okay. فين الكرم؟ فين اقط معكم؟ لحظة تاريخية. لا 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 تقول لي تاريخية، تاريخية ادفع 800 معليش. هذه وقفه رجال. معليش. الوقفة اسمها وقفه رجال. جاء يطلبوني هي ولا ما رجال. انا ما اسمع ذا الكلام. اسمع اسمع، القطة يعود ريعها الى الام. اما ريعها. اخس يا مثقف، اخس اخس. اول مرة يقول كلام زين. هم يناموا يا رجال. لا لا جدي يا شباب، انا عندي لكم. شوفوا يا شباب، شوفوا يا شباب، لو يا ريعوها. خذوها من باب فيحان جدة. فيحان اسمع. خذوها من بغيت باب أشرب النقرة. موية، والله خذوها من العظيم. باب تبديل. فيحان، انا بعطيكم عرض الان. تفضل. لو اعطيتوني القطة، اذا وصلتوا المكان هذا بتلقون ثلاث طاولات. الطاولة الاولى، معليش خلونا نكمل كلام. ابو سعد، ابو سعد. اسمع اسمع. الطاولة الاولى حلو، تلقون عليها الذبيحة المشويه. كفو. محشي. كفو والله. محشي وش؟ زين اصبر. شلون؟ محشي رز ربياني، يحكي عن الشرق الاوسط. ربياني. برياني برياني. برياني برياني برياني. برياني. سوقها. اصبر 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 يا بيحان. تكلم عنها الشرق الطاولة الأوسط. الثانية، الطاولة الثانية فيها مجموعة طال عمرك من الفواكه. فوق مستورد. اصبر يا رجال، درجة على أولى، قد عقلي. درجة أولى تجيبنا أبو ثلاثة. اصبر ابو ثلاثة، اسمع. 3 كيلو ب 10. تروح سوق الجمعة بكرة تحمل. انا بجيب خلوني فواكه. اكمل. طيب فواكه ممكن؟ عندي. ترى خليك واقف. تفضل. المهم طاولة فيها فواكه وفيها طعم كنافورة شوكلت وفيها دلع. يا شوكلت. عاد زين. ابو حبتر يصور النافورة يا اخي شيء. لا يقول يا شباب ايش رايك؟ مو هو ما قال. المهم اذا خلصتوا وعس وتسحرتوا وعينتوا من الله خير، حلو، في طال عمرك طاولة كلها بارد وبثلج، كلما لذ وطاب، اشرب زي ما تبي. طبيعي غير طبيعي. كله. طبيعي وغير طبيعي. الاخيرة ذي والله كثرت. انا والله تدري نفسي يكون في ورد. هذا ما يشرب الماء ذا. يا حبيبي هذه يسمونه الديكور، هذا شيء من تسوون زين. شبكة ولا خطبه ولا زواج؟ والله انا يا أخي، لهالدرجة ما تستاهلون، ما تستاهلون يا اخي. معليش يا أبويا. واحد يا اخي يحب يدلع ومالكم على يمين يا ابويا، هذا الادمي خلاص عندي قطة. والله يا لا رجال ما جادونا يحل خلاص. الريال. كلمة هشام. لا خلاص خلاص. خلاص والله عندي. والله واقف، والله واقف. مرة. والله انك كفو، والله انك كفو، والله انك كفو. ونعم الصديق. اروح دحين اجيب طوفان ولا والله انك كفو والله. وقفه رجال. المفروض نعطيه- الزبدة يا الربع بكره. اسمعوا يا الربع بكره يا لوزه، لوزه فيحان، بكره اذا انتم معزمين بعد بكره السالفة، بكره قطتكم. انا مش حابب الصرافه. ابد اللي تبون. لا ولا تحويل. واللي ينقص شيء الربع، واللي ينقص شيء يكلمني قبل ما اجي. واللي بحسابي ما عندك. وفي مميزات بعد، فيها اللي تشحن كلمني بس، كلمني بس. ايش؟ عود ثقب. عود ثقة. والله عود ثقب. دندن. عود ثقب. والله دندن. اقساط كل شهر 100. دندن. لوزة. والله. يقول في عود ثقب. اجيب انا علي العواد اجيب. عود اثقاب. عود ثقب. عود الثقب. ينقص شيء بكره عود الثقب. اسحب لها من الصراف. في لا جد والله في في. معطرات. هذا اذا انا بسوي السالفة او ابى اجيب لكم مطعم. نبغى شفت. لا ما لك الا شغل. يا عيال كل الاشغال هذا ابراهيم ما هو معنا شلون؟ لا ما عليك. مو معنا. خلاص الرجال قلت عنه. لا معانا. بس خلاص. لا ما عليك. ما هو جاي. مثل ما مسكتوه ذاك اليوم تقططونه في المسبح بنقططه على الصحب. لا تشوف. واحد رجال ياكل في الزاوية. حسام هلا حسام بيض الله وجهه. خلاص دام انه قال بوقف مع الرجال والله خلاص يا رضي ما هو راضي. ولدنا يا ابوي مكة حقنا. اي والله الله يسعدك. والله انت رجال ولد رجال. عافية بقلبي. 7200 6000. ما حد غصبك. بس ما نبغى احنا حاسبين حساب مبلغ معين ما نبغى ينقص. خلاص انا بقط عنك. لا خلاص. اي لان احنا حاسبين 900 قيمة مستلزمات حلا. يا اخي ليش تقول كذا مستلزمات؟ ايه اسمع على السفرة ابغى فواحه بالله. جيب فواحه يا ولد. فواحه لا تشوت. لا اقوم انا يا حبيبي كل واحد له عطر هديه وبنجيب صواريخ. لا كل واحد له عطر. هذا بزخ. هذا بزخ. هذا تبذير. الباقي وقف الام. من يمسك قطة؟ والله تستاهل واحد. امك امي كلهم يستاهلون. لازم اللي يمسك قطة. لا وبكره اللي فيه مسابقة اللي انقصت معانا. صح باقي فلوس نحط نصها مثلا في وقف الام والنص الثاني اللي بيفوز. لا وقفوا مع ابراهيم اعطوه يمكن يكون محتاج اكثر. والله نعطيه الباقي صح. لا هو مو محتاج. طيب هو يكون والله يستاهل. ولله الحمد الخير واسع. والله ما شاء الله تبارك الله. يعني بيستضيفني في ابها ومحتاج فلوس. ما هو محتاج. الكرم اللي في ابها بس. ها قالوا لك طقطق على بعض الناس. هو الكنترول قال ادفع دفعت. ادفع كنترول. كنترول. يا كنترول خله يدفع. يا كنترول خله يقف معنا. انتم غصب تطلعون الرجال ما يبغى. يا رجال والله كل واحد له وجهة نظر. يا ابوي خلاص ما طلبنا منه شيء. انا بدفع. حسام انت على العين والراس. اهم شيء الحضور يا هشام. انك جاي معنا احنا اهل الرياض وحنا نقطع عنها. لا والله ايش بك؟ لا والله لا يا عيال والله كذا تزعلوني منكم كذا تزعلوني منكم. هشام كامو يا كنترول كامو. تكفون يا كنترول. يا كنترول والله احنا بندفع عنها 800. لا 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 حق الرياض. طيب خلاص اسمع ادفع 400 وانا 400. لا جاي محل والله ماني راضي. واضح ان ال book جديد. فحان. واضح انه جديد ما في الاوراق. شوف الاوراق اللي تجي في ال book الجديد. ممكن سلف. امحى سلف لوزه. امحى عندي هشام يسلم. تعال هشام زبن. اسمع ادفع زي اللون. دفعوه الكنترول قال ادفع. ما فيها كلام. كنترول خلاص دقيقة. الله يعطيك العافية كنترول. ايوه ما دفع انا بدفع عنه واختموها من لا الرجال بدفع خلاص من القطة. تدفع. كفو تعال سليمان. دقيقة تدفع خلاص. الله المستعان عليك. قوم الله المستعان. والله خذ يا ابويا خذ. اسمع من عند مين القطة؟ خلاص قال بدفع. لا دحين عند مين؟ كفو. هذه كم؟ 800 صح؟ 1000. خلاص خلاص كمل الباقي وانا خلاص عند سليمان قطة. عندي خلاص بدفع. عندي القطة. لا جد لحظة من عنه ذي؟ باقي لي اوه قال بقط. اوه قال بقط. نقص من 800. ايه خلاص. اوف. البقايا ما بيه. ها بيض الله وجهك هذه قطتك ذي. لا الادارة قالت بيقط خلاص. لا قطتك. والله قالت خلاص. الادارة قالت خلاص. خلاص اعطيتك انا. خلاص بيض الله وجهكم. بس اسمع سليمان ادفع اسنانك. حقت مين هذه؟ حقت مين دقيقة حقت مين؟ اي حقت مين هذه يا سليمان؟ ادفع اسنانك دفعه. اي حقت مين هذه؟ انا معطيك كم؟ معطيك كم انا؟ 1000 صح؟ قال 200 سلامك الله. حول اياها تو. خلاص okay حولها. خلاص انا يا شباب طلع منها نظام اتفاهم معك في الفندق عادي والله. ولا اقول لك جيبها جيبها اعطيك اياها بكره. لا والله ما خلاص. لا خلاص اللي دخل ممكن تدافعها 200 ذي عن اي واحد ثاني. اي واحد يعني ناقص. يا عيال لا تغصبون. ايه لا تغصبون على الدفع. خلاص هشام. لا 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 تغصبون. هشام. لا. هذيك عن مين؟ لا اله الا الله. عن مين؟ قل لا الرجال طلع فلوس. اول ديك حقت مين؟ هشام اعطاني 1000 ممتاز. تمام. هذه حقت حبتر. هذه 500. اوه كفو. جاك 100. وجهك. يبقى لك 100 يا هشام. خلاص okay. هشام انا ماسك القطة يبقى لك 100. خلاص okay. يا يا ابوي يا اخويا، انت اخويا، اسبك انت. عنهم كلهم، عنهم كلهم. ترى سحبت على ابو سعد. ايه منو؟ كم؟ كيف يطلع 7000؟ كم؟ 7000 امسك. لك هذا؟ ايه هذا خذ. هذا كشف حساب، هذا كمل الباقي. هذا كشف حساب. لا لا لا. 2519. حساب مستانس معك 7000. رجعوا 19 عشان اشتري بهم من الميت. تبغى تسافر تركيا فيها. هذا انت ما تشوف يقول معك شبكة. لا والله هشام. لا والله ما لا لا خلاص. اي واحد ينقصه انا بدفع. لا يبقى 100 عشان تنتظرني انت ولا هشام عادي. الكاميرا هذه ابي الكاميرا تتوجه علي بس يا كنترول، ممكن يا كنترول تتوجه علي الكاميرا. ايوه. لا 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 خلاص. يا سلام. خلاص عندي. لا لا ابوي انا باخذ معاي، باخذ معاي خلاص. يلا ايوه طلع الشباب معك. يا سلام. خلاص معاي. يا سلام. ايوه عشان ما حد يسمع. خلاص okay. فيحان لا انت ذيبان تعال تعال. ما راح انسى. انا تحديت سامي اني اقطع. لا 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 ما حصرف. وهذا وقت ابوي عوافي يا شيخ، ايش بك؟ وانا عندك. تبي معاون؟ تكفون يا عيال. ايش بك عوافي؟ تكفون يا عيال. سليمان تكفى. ايش بك؟ تكلم كذا. تكفى تكفى يا سليمان. خلاص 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 يا ابوي خلاص والله راحت. يا ابوي تستهبل. دقيقة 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 دقيقة. تكفون يا عيال. فيحان تكفى. انا اشهد، وانا اشهد انك رجال والله. انا دقيقة يا ابو سعد. تبونه على راسي وعلى رجلي. عارف يا سباح. اما شفت انت سباحتك؟ هو اقصر منك ما يعرف. بالله لا. ابو سعد دقيقة ابو سعد. ما الله يقلع متى ثلاث هذه انا اصلا. قلت هي ابو سعد. هذه احجار كريمة ولا ايه؟ اصبر. ولا احجار رقيه؟ تكفون يا عيال. تكفون يا عيال. تكفون يا عيال. واي. احنا معك في سر ولا في قدم؟ اجيب لك ابشر. هلا بالذكرت. شلونك يا مدير كبير؟ مدير ال group. يا شباب تشوفون فيلم؟ يا عيال. تعال تعال. احمد راجع. سامي بياخذ، سامي بياخذ السبحة على كيف. هلا هلا اهلا اهلا اهلا. لوزه. هلا سامي. لوزه. هلا بالحبايب. لوزه. لا لا صدق. يا ولد من فين اشتريت هذه؟ ما شاء الله ما شاء الله من ارض الحدث. اسكت شيء حديد، كوفيه حديد. لا لا نبي سدحه كويسة. ما في، ما عندنا وقت، ما عندنا وقت، ما عندنا وقت. تبغى طقطقة، تبغى مناثه، نبي لايكات. ما في وقت. احمد تعال. ايه يا سعد سعد سعد، لازم واحد من الادارة احمد اليوم، لازم واحد من الادارة. لا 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 لا. شيل شيل. لا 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 شيل. واسبح شيل. واسبح سامي واسبح. ما حد يتحدى. نمسك. سامي ترى هو كمان حرام عليه، ايش سوى؟ وش شعورك وانت يعني معم معم هناك هناك على ابراهيم؟ روح روح على ابراهيم قل لي ما فزعت لي برهوم. احتزم احتزم ابراهيم. سامي والله ما ادري. سامي سامي وين كلامه بالله ابراهيم؟ افا افا والله ما ادري، والله ما شفتك لين. واي واحد يقرب لابراهيم انت ايش تقول له؟ اقول انا اللي يجزع ابراهيم. يلا بس اقول كلمة بما اني فقير. اسلم. اقول بسم الله الرحمن الرحيم. مكتب القريات تبرعوه يعني. دعايات. الله والله يستاهل يستاهل. ابو دره يعني في احد يخلي المايك حقه بعيد ويجول جنب المسبح؟ كيف اخذوا منك المايك؟ خذيناه هنا. بندر يبيع. هنا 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 خذيته انا هنا غصب. يا لطيف. اي والله. قرب المايك يقولون بندر يبيه. يا الله. مسكين. وجاك بندر. طيب شوفوا شوف بندر. بلا بلا امسكه واحد من الادارة نبي نتله. امسك امسك. بسم الله. تعال تعال. الحمد تعال تعال. لله عرفنا الدين والجاهلية تركناها، ما عاد نمشي مع الغاوين. ايه كذا طحالب صح؟ ايوه. عوافي الله يعينك. والله ما تمرق يا لطيف. انا دول من جد بالله ناويين على بندر؟ ناويين على حمود يا حبيبي. والله بندر انتم مرتين هشام تو كان في مكان يعني ما في احسن منه، مكان في النص ما يقدر ينحاش لا يمين ولا يسار. بندر معاي جروان كلهم حطوا والله ما حد حطوا جلس. وين بالاوروبي يا ابوي. والله يوم ايام نختبر نشوف. بالاوروبي في امم اوروبا لا اليورو. يا ابوي احمد راجح بالله. والله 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 يا شيخ مسعد ميسي في بنما. انجليزي في متى؟ يا الله انجلترا باخر يصلي يصلي. هذا يوم جاب الهدف يقول كذا. يا الله تذكر حركته اللي يا الله. سرتش ستورج ستورج ستورج. ايه لا أمس فاز مباراة على الارجنتين إنجلترا فازت. وبنما. يا شبك لك ميسي فاول. طيب الربع كيف هذا موضوعه؟ اوه قفت المخرج ترى شكله خلاص هنا. نروح نساعدهم يا عيال. والله الربع والله الربع والله الربع. سخاف انا اللي اطبطب، تعبوني طبطبوني. اذا طفشوا ترى بيقلبوا عليك. هذا نفس. والله انا ما اقدر عليه. راح مخرج راح. والله ما انتبهت لك والله. شغال لا ما اسمح لكم، لا عنده فلوس، لا ينفع. هذا العيال مقلبين ومتفقين ان احنا تدري من متى شوف من وقت ما بتسوي مسابقة احنا متفقين على الطقطقه دي على ابراهيم. وربي انا ما لا عنده فلوس يقدر الحين اوريك انا بعد شوي. لا لا والله قلت له، والله قلت له، قلت له اذا طفشوا يرموك والله. والله شوف المخرج، شوف المخرج. يا اخي ليش خوافين؟ ليش خوافين؟ يا رجلي، يا رجلي والله. نبي نشيل عليك. باقي وش باقي وش؟ اصبر اصبر خليني احط طلع المفتاح. يلا طلع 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 طلع. ها قالك تزبن. وقف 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 وقف. ارفع ارفع ارفع. جيب. والله واخر واخر عنه، واخر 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 واخر. تنساني انا عنوانك وعدواني، ولا يطاء على عذرك، يا مرحبا بك عذرك احياني، نساك موتك ليه تنساني، فرقت عدوانك وعدواني، دام الولا يبقى على عذرك. خلخ. لا لا ما يطيح. يتحكحك. الحاش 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 1 2 3. 1. عمرك بالله شفت كلب يسبح؟ ايه انا جسمه. ايه جربان تحكحك. يلا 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 لا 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 يلا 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 يا ابويا، لا يا اللوذه. يلا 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 يا عليها. يلا طلعوه طلعوه. يلا يلا. ارفع صوتك، مش عليه، تعال تعال. بجيب انا نفسي احمد راجح. تعال تعال لوزه ارجع. يا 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 رحنا. يلا يلا يلا، افتح له الباب، افتح له الباب، افتح باب، افتح باب. تعال لوزه لوزه، تعال تعال بسرعة. بندر العمري، بندر العمري، بندر العمري. ليش تطلع؟ ليه؟ ها عليك. ها صلوا صلوا. ما يمديهم يزبلون من هنا. بعد صلوا. مين بندر؟ بعد صلوا. طلع. لا لا والله عشان ثاني مرة ما تتحدى. بسم الله عليك، بوديك للدكتور. خله يجي بس هو لا يخترش. قلنا ما عليك ما عليك، ازهله يا حبيبي، اما مدير البرنامج ولا المخرج ولا حق العلاقات، ما عليك. ها وش شعورك يوم تذكرت انك انت تتحداني؟ ايش؟ ايه جبنا سامي اللي تحدى. لو فيك خير جيبوا بندر. لو فيني ايش؟ خير جيبوا بندر. الايام اطول منها حلقة. ما ادري، ما اقدر ارد عليك يا ابراهيم. يوم لك يوم عليك عادي. هذه لا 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 لا. لحظة، خلطة الجنوب، هات هات هات، مشوه هاتوه هذا، لحظة، تعرف تسبح ولا لا؟ لا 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 لا، لحظة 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 لحظة، عندك الكاميرا، عندك لحظة، وقف وقف، لا تسبح ولا لا؟ حق خلطة الجنوب، خلطة الجنوب، حق ايه خلطة الجنوب؟ طلع اللي في جيبك، اصبر، طلع طلع اللي في جيبك. هذه كم هذه؟ ريال. طلعها طلعها، طلع طلع طلع. ها معه شيء ثاني؟ لحظة، معك شيء ثاني؟ في الارض في الارض. نزل لا تكذب، ها معك شيء ثاني؟ بالنعال بالنعال نزل بالنعال بالنعال. هاتوه هذا، هاتوه هاتوه هذا. خلطة الجنوب، بكره ما عاد فيك هوا يا الربع. يا الربع كلام اسمع بسرق هوا الحين. اليوم كل واحد يشتغل في القناة راح نحذفه هنا. كفو يا فيحان كفو. بندر العمري وين؟ طول في الدورة المياه. طول. ايه بندر وبعد احمد راجحي. بعد احمد. كلهم هنا. خل اليوم. لا هاج برا. خله يصلي وهو خاشع. خله يصلي وهو خاشع. ولا زال. ولا زال بندر العامري. لا ارجع. مندس. لا ما ترجع. ايوه اسمح، طلع مهاراتك يا ولد. لا لا ثانية. برد يا حرام، برد. وخر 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 وخر. خلاص خربها. بندر وينه بندر؟ يلا تلقاه يصلي ويفكر في نفس الوقت. انا متهجد. كيف الحال ابراهيم؟ يا حبي تعال الدوم. كيف القهوة معاكم؟ اللي ياخذ الجوالات هاتوه هذاك، هاتوه. اي والله ترى ذاك رافع ضغطي. انا وذا شلنا ذاك. انت ما تشيل. لا لا خلوه. خلي بندر. ما تشيل انت، ما تشيل. نزل اغراضك انا خلصت. قفلت انا عشان ما يطلعون من هناك. يا الربع لازم اليوم حمود ما طيحناه غصب. تعال تعال تعال، جوالي وينه؟ تعال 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 بسألك. تعال تكفى. طيب تعال دقيقة دقيقة، تعال دقيقة بس ابيك. على زرك. باقي انت يا سليمان. انا طبيت قبلك. لا اليوم فيحان لازم تطب اليوم. اليوم طب العالم. المشكلة ما معي ذا. والله قولوا لي بكره. كيف الحال يا سامي؟ شو الاخبار؟ مرة ثانية مرة ثانية. لا لا ثانية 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 ثانية. واحدة ثانية. والله يا شباب ما في مقاومة على طول. انتم كذا يا شباب لا تقاوم، ترتاح نفسيا. افا ما قلت لنا حمود يا شباب، حمود ما قال لنا، شوفوا ما قال، تبون نطيحوه. وش قلت؟ وش قلت؟ حمود حمود حمود. لا لا اهدى. حمود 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 حمود. ليش ما علمتنا؟ جريتوني والله. يلا يلا اسمع اسمع. ليش ما علمتنا؟ ليش ما علمتنا؟ بالمايك. لا يا حمود لا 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 نزل المايك يا حمود. الله يا حمود، سلام عليك، سلام الله عليك يا حمود، سلام سلام. لا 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 شوي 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 بس كذا. لا يلا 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 لا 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 مايك مايك. يلا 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 يا شباب، ارجوكم ارجوكم تكفون يا حمود. يلا يلا اتحداكم والله تتعب. لا لا مايك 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 والله ينقطع. لا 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 شو انا افكر كلنا صايمين. خلاص كلنا صايمين. يمثل يمثل خليه. والله مايك مايك. طيب لا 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 لازم ينزل، لازم ينزل. خلاص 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 والله بحق لازم ينزل. طيب مايك ودوه ودوه لحظة، ودوه ودوه. امسك. طيب مايك انا عدمت يدي بالساعة ترى. المايك وينه؟ خلوا الساعة. طيب مايك مايك طلعوا الساعة. طلعوا يلا يا حمود تنط شوي. ودوه هذا ودوه. ولي طيح ثلاثة. اصبر اصبر، هذا المايك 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 جرجر، خل المايك. سعد خلي بك المايك عليك، هذا شغل عليك. ما حد يطيحك ما حد يطيحك. لا لا ما حد يطيحك ما حد يطيحك ما حد يطيحك. وعد توعد الرجال. ما حد يطيحك خلاص، هو ما يطيح خلاص والله ما حد يطيحك. يلا خل طيب خليك لا والله خليك يطيح. اعطوني مايكي زعمك ما اقدر افكه. اعطوني مايكي. طيب اصبر زعمك ما اقدر افكه. لا والله بحق. ها والله بحق. والله زعمك ما اقدر افكه. جيب ابو سعد عنده واحد اثنين ثلاثة يفك غصب. تقدر بس جيب لي مايك. خلاص طيب هذا جيب مايك. انا حلفت يا رجال يا حمود. ودوه هذا ودوه. يلا يا عيال لا تقعد تسوي لي اخلص علينا. وش اللي اجل؟ هرب هرب هرب. جيبوه جيبوه جيبوه. لا لا يلعب علينا يلعب علينا. يا ولد خلاص. يلا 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 يلا. حمود حمود والله ما ابي اسمع اسمع. لا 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 شوف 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 خليك معنا خليك معنا. طيب معلش فكوا، ما عليك ما عليك، بنرضيك ما عليك فكه. طيب بنخليك ما تقط معنا. المايك لو سمحت. ما انت بقاط معنا. المايك المايك لو سمحت. بدفع 1000 فك المايك لو سمحت. عني وعنك. لمن طيحوا انا فك المايك ما عليكم من ايده. يا رجال واحد يمسك يده والباقيين قطوا جسمه. لا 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 اليد فوق. يا ترى دوخ اذا انجرحت والله العظيم. كلنا ننجرح والله العظيم. ايه تدوخ ايش؟ والله اذا انجرحت والله خلاص لا تخلوه ينجرح. والله دوخ من لون الدم. طيب عشان ما ينجرح. ايوه من لون الدم ادوخ والله. والله ادوخ من لون. خلاص ما بدك كلنا ندوخ. شوف اصبعي شوف اصبعي شوف. طيب مايك مايك نكب اصبعي. كلنا ندوخ يا فك المايك ولا لا؟ طيب يلا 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 يلا. سيبوني وانا افك. سيبوني يا عيال، يلا يا عيال. لا لا تكفون يا تراه يعرف يمثل. يلا يا عيال، تكفون يا عيال. رجله رجله سامي، رجله. تكفون يا عيال. يلا يلا، فكه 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 فكه. يمثل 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 يمثل. يلا يلا يلا، شوفوا مع رجله مع رجله مع رجله. خلوه يتنفس، خلوه يتنفس، ما في نفس عيال. خلوه يتنفس. والله ايش فيكم ما في نفس؟ ايش بك؟ لا يمثل يمثل. اول كان يبكي يوم بغيت تموت انت. اول كان يبكي. خلوه يريح، خلوه يريح. اكذب عليكم يا عيال. لا تمسك سلكي، مو اني امزح معك وكذا تمسك سلكي. خلوه خلوه يريح. من هو؟ قل لي لا. اص اص. من هو؟ هاتوه هذا. لا لا، اذا يزعل لا الرجال. ها لا ايش تزعل؟ لا وش هذه لا. تبغى اغراضك؟ لا اقل قبل الاول. خذيتها. حمود ما يطاع عن قلبي ازعل. خليه يتنفس، خليه يتنفس. فرحان واقف قدامه. هاي كان وراك. يبغى يشرط فين؟ يبغى انا يا دوب اخذ نفس. خليك هنا فرحان. خذ. ينزل. ما تتكلم عن بندر. انا ما ادري شلون نط على سلكي، ليش تبغى؟ ليه؟ انا بغيت انزل الطاقم الجاري كله. تسكت ليه؟ انا قلت يدك ترى اقدر افك. ايوه ساكت. الساكت على الحق. ايه معليش معليش معليش، لو فيك هياط روح هايط. لا بنزلك بعدين نروح نجيبك. بنزلك اول شيء. لا بنزلك اول شيء. يلا كم اسكت. يلا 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 يلا. اسكت بعده بعدك اسكت بعدك بندر. اسكت. اقسم بالله انه ضعف منكم جايين عندي. ما عليك، هاتوه هذا. تكفون. اقسم بالله ضعف. فحم بتتعور والله، بتتعور والله، بتتعور. ابعد عن رجولي، ابعد عن رجولي، بتتعور والله، بتتعور. ودوه زهلت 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 زهلت. يزعل يزعل حمود. والله زعل زعل شرس يا قوي. والله ما ازعل بس اهدى. ما تزعل والله. ينزل ينزل. قوة والله، الكتب نفسي. ودوه هذا. خلاص يلا نبي نخليك انا يا عيال ترى والله نفسي مرة قصيرة. ايش معاه هذا؟ ايش معاه؟ ايش ماخذ هذه؟ هاتوه. لا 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 تفتش. بسم بسم. لا تفتش. تنفس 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 تنفس. اذا خلصت سليمان وخر، خلوه يتنفس. اعطوه مجال. اذا خلصت علمني. لا خليك جالس، تنفس وانت جالس لو سمحت. لا يهرب. وين رايح؟ لا بتنزل. طبب بدون جزمتك، بدون جزمتك يا امسك الثانية. لا لا يا شباب، نبي نطببه بدون الجزمة، بدون الجزمة. خلاص ينط الجزمة عشان يمديه يطلع بسرعة. والله مصرين. حمود حمود حمود، شوف شوف حمود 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 حبيبي، انت عارف ودائما يوم لك يوم عليك. والله صح ولا لا؟ فعشان كذا اليوم ساعتك وخليك تخمر مثل ابراهيم. خلوه يتنفس يا شباب، خلوه يتنفس. فك فك اذا ما تحمر. يا شباب لا بالساعة تذكر ولا لا؟ ايش؟ شوف هاي الرجال صرح يقول ما ازعل. لا انت قلت ما زعلت، قلت لسه ما زعلت. يعني باقي بتزعل. ازعل. حلو انه ما نبيك تزعل، اللي بيطبب ودوه هذا ودوه. ايش؟ اللي بيطبب قبل تزعل. لا حزعل. لا ما تزعل والله، حزعل. كل الشباب ما زعلوا والله. صح. لا ودوه هذا، انا معي ملابس. يا حمود معي ثوب شماغ، اخليك تطلع. لا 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 ما يزعل حمود، ما يزعل. لا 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 بيلعب عليك يا لوزه. خلوه يا لوزه، ترى يلعب عليك يا لوزه. شباب دقيقة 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 يا شباب، بيركض بنوديه وهو تعبان بننزله. جيبوه هذا، اعطونا علمه، اعطونا. ما عليك. لا ما عليك ابوي، وهاتوه هذا. هاتوه هذا. هاتوه. استسلم. اللهم صل عليه وسلم. انا قد طحت المسبح صح ولا لا؟ لا ما شفتك. لا والله. انا ما قد شفتك. لازم تنزل. طيحتني ولا؟ انا ابغى كحل عيني. بندر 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 يا رجال جاء. بندر. لا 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 تعال تعال تعال. اي فرحان يبغى ينحاش. لوزه لوزه لوزه. انا اخاف انه يزعل. في صيده يا رجال، في صيده يا رجال. ترى لو راح جيبوه هذا. فك ربك يا حمود. خليك مع ذا. اللي في الحمام، اللي في الحمام ياسر. هاتوه هذا، هاتوه. يا كفو يا مساعد كفو. الصبله يا رجال. سم سم. والله ما اجيك. سم والله ما اجيك اقول لك. والله ما امسك الحين. من هو من هو؟ بتروح انت الخسران. تعال. ولد تعال سمحت بنده. شباب ما عليكم، مو بطالع هنا. انا موقف هنا ما عندي يطلع. طيب ضروري ينزل. اذا في دورة مياه هذا ينزل. ياسر اليمني. جوال مفتش كله مفتش حتى هنا مفتش. انا ماشي كويس. والله جرح محمود. لا اسكت يا هلا. طلع طلع طلع. لا يا رجال. مرده يطلع. شوف حبيبي لو تقعد لين الساعة 9 الصباح تراك بتطب المويه. اطلع براحتك. انا ماني برايح لين اطببك. تعال. يلا ما عليه ما عليه، يلا اخلص اخلص. اخلص بنقعد ايه؟ ياسر لو تقعد ساعة. ترانا بناشبين لك. ابو سعد شوف وقت البث او بعد البث. يلا يلا. وخر عنه وخر عنه وخر عنه وخر يا سليمان، خله بيطلع بيطلع. ما عليه بيطلع. ايه بتنكتم بالحمام. ترى بنقعد والله للساعة 9، انا وراك يعني وراك. يلا. في فليت في فليت تشي خليه يدخل. والله في فليت. بس شوف اسمع اسمع شوف شو اسمك ابراهيم؟ ياسر ياسر شفت الكلوركس ابى اكبه تحت الباب، اما تنكتم ولا تطلع. هذا فليت. ما عليك ما عليك اطلع انت مو بجايبك شيء، رح. يلا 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 يلا. يلا. اسمع في المرة سماح. خلاص خلاص يلا سامحوا. خلاص موت موت. طيب يطلع. يلا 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 ياسر. خلاص موت موت. المرة سماح. يا سليمان موت موت. تكفى موت موت. تكفى يا ابراهيم الله يرحم والديك. لا المرة سماح سماح. احمد ربك. حمود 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 يمين يمين. انا ابي وين حمود؟ شباب يمين وعين طلاق. وين حمود؟ صيد حمود. هاي حمود من هناك. هاي وين وين؟ هنا هنا حمود هنا هنا حمود هنا هنا هنا. ترى ترى هنا هنا هنا. امسكه امسكه ميحان امسكه امسكه. انتم القزاز القزاز القزاز. نزلوها هاتوها هاتوها ما يقدر يطلع ما يقدر. لا لا انتبه لا يطيح لا يطيح. يلا ابو سعد ابو سعد بينزل بينزل ابو سعد بينزل. انزل شوي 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 شوي. لا لا عشان ما تطيح. شوي شوي عشان ما تعور يا ياسر. ياسر انزل انزل انزل. انزل. ايوه يلا يلا. لا طيب ايه فلوسك يلا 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 فلوسك فلوسك. وقفوه هنا وقفوه. المحفظة تطلع على الهواء. ما تعرف تسبح؟ طيب ما عليه ما عليه اصبر. هاتوه هنا هاتوه. لحظة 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 لحظة. معها شيء معها شيء. خذيت معها شيء. خذيت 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 خذيت. لا لا ما يعرف لا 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 يعرف يعرف ما في ما يعرف يسبح. هاتوه هذا. يسبح بيسبح بيسبح. افا انت يا ذا تطيح معه. ها رح رح. ودوه ودوه. كفى مع السلامة. ودوه هذا ودوه. كفو. ودوه هذا. هذا هذا هذا. شوف يا حبيبي مع شباب اسماعيل لا تقاوم. مش حتقدر تغمض عينيه. لا انا اخاف انك ما تعرف ما ارضى ما ارضى. ابو سعد ابو سعد لا جد والله والله خلاص ابو سعد خلاص لازم نط هناك. تعال بالطبق كذا لازم ننطه. لا لا هذا صغير ضروري. لا راسك ما جه مويه. هاتوه هنا هاتوه. يلا نزل يلا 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 انزل يلا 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 بسرعة بسرعة بسرعة. واحد شوف يا تنزل ولا نشيلك كذا نجد. ثلاثة شوف بقول واحد. شوفوا شوفوا يا شباب ابى اقول الين أربعة، إذا ما طب ابى اشيل المايك وبطب معه. لا واحد معي هذا بعد. اثنين ثلاثة انزل يلا. اصبر. ثلاثة. طيب نزل. وش امسك امسك فيحان. لا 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 امسك يا فيحان امسك. لازم ينزل عشان يتعود على المويه. يتعود. امسك. راح راح المدير روح. اوه لا لا ترى طبح طبح عليك. لا يا ابو سعد. اوه ساعة ساعة ساعة. والله بينط. وخر المايك ترى وخر المايك. ساعة ساعة ساعة. وخر المايك. اسحب اسحب معك كذا على ورا على ورا. ودوه ياسر ودوه ياسر في النص ودوه ودوه. كفو ابو سعد كفو. ودوه هذا ودوه. شوف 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 ماسك السلم قلب يوخر عني. لا لا انا ابغاه بطريقة واحدة. شوف انا برمي هذا في النص نجيبها. ايه ايه هليكوبتر. تطب انت؟ طب عندك ملابس. ما يروح ما يروح. خلينا نشوف واحد ثاني. بالله هذا ابوك هنا. المسبح دافي؟ ابوك. طيب انزل. نبغى مين ثاني؟ نبغى تنويع. طلال طلال. والله يا طلال يا هشام يا شباب. ليش؟ شوف عندك سلم تحت. شوف هناك القوم. يا ابو سعد طلال ولا هشام؟ ابو سعد. خوفهم خل نروح هناك، خل نروح. طلال ولا هشام؟ يلا يلا يلا، واحد منهم هناك. خلاص يطلع يطلع يطلع. يا مدير والله عذاب، والله عذاب. شوف كيف الحربلاء مع الحيوانات المفترسة. لا لا لا. ابو سعد ابو سعد ابو سعد ابو سعد، تبي اصدق والله تحمست تقول كذا، ابي كذا اطيحه يا اخي. ابو سعد يلا يا هشام يا طلال. اوه يعرف يسبح صح. خلاص خلوه يا هشام يا طلال. لا يعرف يسبح، يقوم شو ما يعرف. ياسر خايفين عليك، الله يهديك بشوي. من المسبح طاحت. ترك تعرف تسبح. متاكدين؟ طبح. روح عليهم ركض. وين؟ روح عليهم ركض، روح عليهم ركض. سامي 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 سامي. طيحها. يلا شباب تعال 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 ابراهيم، روح عليهم ركض. ريحان بنجيبه بنجيبه، ما عليك. ايه مزح ولا طيح؟ منو هو؟ يلا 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 طلال هشام. تبون هشام ولا طلال قبل؟ واحد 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 واحد. عن نفسي قلت اللي عندي وطبيت المسبح، شوفوا الناس اللي ما طبت المسبح. هذا نزلوه ومسكوه وطلعوه كذا. طلال هو الركبة طلال. يا شباب طلال ما يعرف يسبح. يا شباب دقيقة دقيقة دقيقة. طلال ما يعرف يسبح. طلال ركبته، خلنا نتكلم، خلنا نعطيهم عذرك. يا ابو سعد طلال ركبته. تبي خذ. عطني عطني عطني. ترى جالس شهرين من العملية. يا شباب شباب، واحد واحد المايك، واحد المايك. ابو سعد يا سامي سامي، طلال ركبته مسوي فيها عملية، فنزلوه كذا ومسكوه وطلعوه. حلو ممتاز. ما هو عذر، ما هو عذر، المويه ما لا لا لا. هاتوه هذا، هاتوه هاتوه. يلا يا طلال، يلا طلال طلال، يلا هات المايك، بننزلك ونطلع. والله المايك معي، ها طلع المايك. بننزلك حمود، زي حمود. والله ما تفك، ها والله ما تفك. انت المايك. نص نص بس نص. شيل المايك، شيل المايك. وين ركبتك؟ وين ركبتك؟ وين ركبتك؟ خلوه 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 سكرت، خلوه لا يا ربع، خلوه سكرت هناك. ها قل لنا. ها رب النعمة اكوي. يا شباب خلوا يده فوق عشان ما يمسك المايك، عشان ما يطيح. يلا طلع اغراض، لو سمحت طلع المايك. امسك اغراض، امسك امسك كذا النظام يا رخوم، ما قدرت على بندر. نجيبه نجيبه، ما عليك. برشم برشم استاذ، برشم. خلوا يا شباب، هذا شوفوا، هذا شوف، هذا في يدنا حلو، وحنا ماسكين يده بنطلع بس كذا عشان ما نرميه ولا خلاص خلاص استسلم. انا مع اصحابي، استسلم. انا مع اصحابي. هي طلال خلاص، طلال قدامك خلاص. فك فك، عندي فكرة عندي فكرة عندي فكرة، والله نسويها. لا ساعة ساعة ما بدي والله نسويها، والله نسويها. خلوه خلوه شباب شباب، خلوه خلوه. احنا 20. طلال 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 سعد ابو سعد، كأني في حارة. ابو سعد ما يركب، ما يعرف يركب، ما يعرف يركب. ركبتك هذه طلال، ركبتك هذه. سليمان ما يعرف يركب، ما يعرف يركب. خلوه، ها امسكه، ها يلا خلوه. سام عطني فكرتك، عطني. لا ما في خلوني، يلا يلا يلا، ما في خلوني. لا لا تنزل وتطلع. نزلوه هذا، نزلوه وجدوه هذا. لا ايه شباب امسكوا يده بس. ها بسم الله الشافي المعافي. يلا عطني يد، عطني يد، عطني يد. امسك امسك امسك. عضلي هذا شيء عضلي. انت بقادر تفك ان يا شباب. يا سليمان سليمان سليمان، لا لا سليمان، ها سليمان بيده منزله. لا تقطع السلك يا سليمان، لا تقطع السلك، لا تقطع السلك، ترى السلك ممسوك بيدي، لا تقطع. امسك سليمان، امسك واحد، يمسك واحد، يمسك امسك امسك. طلال امسك يا طلال رجلك يا طلال. ايه خلي المايك يدخل الركبة. يا عيال ايه والله ترى والله امشي الركبة العملية، والله ما شيء سهل. جالس شهر ونص. ايوه ايوه، وخروا وخروا على الرجل، وخروا على الرجل. لا والله شجاع انت. المايك المايك، لا حد يجي رجله، لا حد يجي رجله. المايك لا ينقطع، احنا مشكلتنا فيحان. اسمع عندي طريقه. لا ينقطع الماء والله ندبه. لا ما عليك ما عليك، سلك بس والله ندبه. اسمعوا احسن طريقه الان، اثنين مع رجلين، اثنين مع يدين. لا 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 رجله لا، امسكوا بيده كذا، نزلوه عشان ما يحركها، نزلوه وطلعوه كذا الى هنا بس. هاتوه يا عيال، نزلوه هذا، نزلوه. غيره غيره. طيب ايه انت مستسلم خلاص. مستسلم. ينزل. انا بداك والله طلع السلك طلع السلك طلع السلك. فك يلا يا عيال فك. بسم الله شيله واخ بسم الله يلا يلا 1 2 3. لا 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 شوي هنا هنا يعرف يسبح. ما اقدر. خلاص هنا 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 هنا. خلوه ينزل خلوه ينزل. هنا هنا. خليه ينزل. خلوه ينزل. انزل انزل وتعال. خلوه هذا. اصبر المايك المايك معه. هالشايب هذا. خلاص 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 خلوه. هالشايب هذا. خلوه. اوه المايك المايك. ارفع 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 ارفع. سلفكس خلفي. او جول يا رباه. اعوذ بالله وش السالفة؟ يا ابو سعد ارفع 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 ارفع. رجلك يا طلال طلال. صح والله اعطانا مهارة. والله خبل طلال فيه لذعه. الشيخ ملموس شوي. والله ذهين. روح الله يقرا ابليسك يا ابو سعد. طلال شفت والله بتجيب لي. خربها والله خربها. خرب امك انت. خلاص يا طلال قل لا اله الا الله. من عندك من عندك من عندك روح. والله خرب يا مجنون. والله خربها. ما شاء الله ما شاء الله عليك. صح يا بطل. روح يا وحش. هاتوه هذا هاتوه. طلال طلال وين طاحت؟ يا ابراهيم نظارته تحت. طلال هنا انزل. باقي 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 قوي. هاتوه هذا هاتوه هاتوه هذا. انت عيوني لك انا انزل بدون. هاتوه هذا هاتوه هاتوه هذا هاتوه هذا هاتوه هذا هذاك هاتوه. دو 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 دو. ها ايش رايك في المسبح؟ مو كويس؟ بس ايه والله اعطيته مهارة ما شاء الله. طلال طلال ترجع علينا انك رجلي رجلي تسويها مهارات. في جريمة تعال في جريمة. هاتوه هذا، هاتوه هاتوه هاتوه، ايه هاتوه هذا. اصبر، معي المايك، معي المايك، معي المايك، جيب راسك. معي المايك. وش انا بنط. اصبر اصبر، في خدعات سامي. فك المايك، فك المايك، فك المايك. مسكين وقلب مسكين لا يتحمل. يا لوزه فك فك وطلع نظارات. لوزه لوزه لوزه، هيه لوزه، الامانة هذه خذيتها، الامانة خذيتها. خلاص اقول لك الامانة، تعال. يلا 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 يلا، شباب المدير عنده كلام. تعال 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 يا شباب. فكه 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 فكه، يلا يلا يلا، شيله شيله شيله. لوزه لوزه لوزه، عندك اغراض؟ جوال جوال جوال. يلا يلا يلا، جه طلع. يا اخي اصبر، خليني اطلع. يلا يلا، هو طايح. طلع طلع، يلا يلا، واحد واحد، اصبر اصبر، عشان الجدار. يلا يلا، خله الاخ، خله خليه يطشه. وخر بنط، وخر. سامي سامي، ترى الدار عليك صدق والله. ليه؟ يلا على فيحان، يلا. ايوه طلال، ايوه طلال، ايوه مع مايك، مع مايك. الله عليك يا طلال، الله عليك يا طلال. التنافس ودي معي او ضدي، والله شديد يا طلال. صح صح، الله عليك. نناقش لوزة فيحان ونبني بكرة وجو المتعة. شباب اسماعيل، شباب اسماعيل، يا زين جواله، جوال المدير. لجيتك يا حلو الجوال. هلا يا الغالي، هلا يا الغالي، نفيد ونسعد بنفس الموعد. هلا يا الغالي، لجيتك باغي، يا زين اللمة. شباب اسماعيل، شباب اسماعيل، التنافس ودي معي او ضدي، بشهر الرحمة. شباب اسماعيل، نناقش فكرة ونبني البكرة وجو المتعة. شباب اسماعيل، شباب اسماعيل.